Salut à tous et bienvenue en cette nouvelle vidéo. Aujourd'hui, on continue notre parcours de formation sur les bases de la comptabilité. On va continuer notre explication concernant le plan comptable. كيف ما شفنا في la dernière vidéo, le plan comptable marocain هو الكلي ديال la comptabilité. Alors في هذا الفيديو هذا غادي نتعرفوا على la première classe ou bien la première masse اللي غنلقاوها في البلان comptable هي la classe 1 اللي سميتها financement permanent. Donc في هاد لا كلاس هادي غادي نعرفوا شنو هما لي روبريك اي لي كونت اللي اوبليغاتوارمون خصنا نعرفوهم، وغادي نلقاو اوتر روبريك اللي ما غاديش نشوفوهم حاليا ولكن غادي نشوفوهم في لي بروشين كور ان شاء الله. الوغ شنو تنقصدو بالفينونسمون بيرمانون؟ دونك الفينونسمون بيرمانون هو جميع لي كونت اللي تنمولو بهم لونتربريز دون اون ديوري بلوس دان an. دونك هاد لا كلاس 1 لا ديوري ديالها بلوس دان an، اكثر من عام. حنا غنشوفو علاش اكثر من عام. دونك قلنا لا كلاس 1 تنقصدو بها جميع لي كونت او لا غنلقاو فيها جميع لي كونت اللي تنمولو بهم اون اونتربريز، يعني لي ميثود دو فينونسمون. سيتادير واحد لا بيرسون بغا كريي ان بروجي، دونك ضروري خصو الفلوس، خاصو ضروري ان موين دو فينونسمون باش غادي يبدا هداك لو بروجي ديالو. دونك اول روبريك غنلقاوها في لا كلاس 1 هي 11 كابيتو بروبر. شنو تنقصدو بهاد لي كابيتو بروبر؟ هو الراس المال الخاص بالشركه، دونك الخاص بينا، يعني فلوس ديالنا حنايا اللي خديناهم وبغينا نانفيستيو باش اننا نديرو واحد لو بروجي. دونك في هاد لا كلاس 11 كابيتو بروبر غنلقاو فيها واحد لو كونت اللي سميتو الكابيتال سوسيال. دونك هذاك الكابيتال سوسيال هو اللي غادي نستعملوه بزاف في لي زوبيراسيون كونطابل. الكابيتال سوسيال تنقصدو به هو الراس مال ديالنا حنايا، الراس مال الخاص بنا. دونك اي اوبيراسيون فيها لي كابيتو غتعرفوها كاينه في لي كابيتو بروبر. دونك عندنا ان اوتر اكزومبل في لي روبريك هو الروبريك 13 كابيتو بروبر اي اسيميلي. شنو تنقصدو بهاد الكابيتو بروبر اسيميلي؟ هو راه كابيتو بروبر يعني الكابيتال ديالنا ولكن راه ماشي 100% ديالنا، يعني تنقولوا اسيميلي مرتبط من واحد الجهه خارجيه، يعني هو واحد الكابيتال ديالنا ولكن ماشي 100%، ماشي 100%. دونك جانا من واحد المصدر خارجي، باغ اكزومبل لي سوبفونسيون دانفستيسمون روسو اللي هو الكونت 13 11. هاد لي سوبفونسيون هما مثلا الدوله عطاتنا واحد المساعدات، عطاتنا دوله اولا شي جمعيات خارجيه عطاونا مساعدات باش اننا نانفستيو في البروجي ديالنا. دونك غيبقى لينا واحد لو كون واحد الروبريك باردون اللي هي الدات دو فينونسمون. هاد الدات دو فينونسمون عندنا فيها دو كونت، عندنا emprunt auprès d'établissement de crédit وعندنا fournisseur d'immobilisation. دونك غنشرحوا بعدا شنو هو لو ديت دي فينونسمون. هو السلف اولا القرض اللي خديناه على واحد المده بلوس دان نو، يعني واحد السلف غناخدوه من واحد البلاصه سوا من عند لا بنك سوا من عند واحد لا بيرسون اللي غنشوفوهم دابا بلوس دان نو. دونك عندنا الكونت الاول اللي هو 11 هو pardon 1481 اللي هو emprunt auprès des établissements de crédit. يعني انا ما عنديش راس المال، ما عنديش ان كابيتال، ما عنديش، دونك باغي ندير واحد البروجي. شنو غادي ندير؟ غادي اسهل طريقه اللي تيمشيو ليها الاغلبيه هو انه تيمشي يتسلف من لا بنك. دونك هذاك لوبيراسيون اللي انني غنمشي نتسلف من لا بنك سميتها emprunt auprès des établissements de crédit. مادام انني غنتسلف من لا بنك يعني غنتسلف واحد المونطون اللي هو كبير، دونك هذاك المونطون اللي هو كبير ما نقدرش نرجعو انايا في 3 موا اولا 2 موا اولا 4 موا، دونك غيمشي ليا لواحد لا بيريود اولا واحد لا دوري اللي بلوس دان نو، يعني 5 سنين 6 سنين 7 سنين اكسيتيرا. دونك هنا علاش نسميوها دات دو فينونسمون بلوس دان نو. وعندنا فورنيسور ديموبيليزاسيون. هاد فورنيسور ديموبيليزاسيون غنلقاو عندنا في لي كور بروشين ان شاء الله غنلقاو عندنا 3 فورنيسور. دونك اول فورنيسور عندنا اللي تلقاو في لا كلاس 1 اللي هو فورنيسور ديموبيليزاسيون. هو واحد السيد تيمولنا اون ايموبيليزاسيون، ما تعطيناش فلوس ولكن تعطينا واحد الايموبيليزاسيون اللي
كيفاش تعطينا واحد الايموبيليزاسيون؟ باغ اكزومبل غادي يعطينا واحد الماتيريال، هذاك الماتيريال غادي نخدم به لواحد المده اللي هي بلوس دان نو، غادي نبقى نعطي شويه بشويه تتخلص على داك الماتيريال. دونك هي واحد كما قلنا واحد الماتيريال او لها اون ايموبيليزاسيون تقدر تكون ابارتمون، تقدر راح نشوفوهم في لا كلاس 2. وتيكون عندنا فورنيسور ديموبيليزاسيون بلوس دان نو، واللي غادي نشرحوا بلوس هاد الايموبيليزاسيون في لا كلاس 2 كيف ما قلنا. وهاد السيد ملي تيسالي تنخلصوه على اون لونغ دوري، يعني هاد السيد هذا تنخلصوه حتى هو على واحد لا دوري اللي هي بلوس دان نو. دونك هذه هي لا كلاس 1. دونك لا كلاس 1 اللي قلنا شفنا فيها اللي غنشوفوا فيها الفينونسمون قلنا بيرمانون. هاد الفينونسمون بيرمانون قلنا هو التمويل باش انني غنبدا نانفيستي واحد البروجي. ميرسي. ما تنساوش تخليو دي كيسيون في لي كومونتير، سواء غنجاوبكم في لي كومونتير او بيان في ان فيديو خاص بلي كيسيون.